السلام عليكم على الجميع. اليوم غنحاول نشرح لكم بعجالة لي شارج دو بيرسونيل. شنو كنعنيو بلي شارج دو بيرسونيل؟ شنو حيت كاين شحال من واحد عنده اختلاط ما بين لي شارج لي شارج دو بيرسونيل، يعني كاين لي شارج باترونال و لي شارج سالاريال. في هذا الفيديو غنحاول نشرح لكم شنو كتعني كل حاجه، باش اللي خدام في الشركه يعرف المصاريف ديالو ويعرف لي شارج ديالو، ولا لومبلويور ديال الشركه الباترون ديال الشركه يعرف حتى هو لي شارج باترونال ديالو اللي تيخلص. On dit que les charges personnelles sont constituées de l'ensemble des rémunérations des salariés et des charges sociales et fiscales liées à ces rémunérations. Elles représentent généralement une part importante des charges d'exploitation. Bien sûr, elles représentent une part importante des charges d'exploitation. حيت في البيلون ضروري كندخلوهم حتى هما في الطابلو 5. détail table 5 كيكونوا دي rémunérations de personnel وكيكون لي شارج سوسيال. وفي الطابلو 2 عاوتاني اللي تيخدم لي بيلون راه يعرف هادشي. الطابلو 2 راه كندخلو لو مونطون جلوبال عاوتاني في الشارج بيرسونيل، في لو كونط شارج بيرسونيل. بالنسبه لي شارج دو بيرسونيل كيتقسموا جوج ديال الحوايج. كاين شارج باترونال وكاين شارج سالاريال. بالنسبه لي شارج باترونال، لو طو اللي ملزم انه يخلصوا، لو طو دو كوتيزاسيون اللي ملزم انه يخلصوا لا سينيسيس هو 21.09% au lieu de 27.83 اللي هي 27.83% في لو طو جلوبال. ولكن هاد لو طو راه تيتقسم، كاين 21.09% كيخلصها لومبلويور ديال لا سوسيتي، و لو سالاريي تتقطع منه حتى هو 6.74%. لو طو دو كوتيزاسيون اللي تيخلصها لو سالاريي هو 6.74%. راه هنا فين كنقولوا لو سالير بروت و لو سالير نيت. السالير بروت راه السالير اللي كتاخد انتيغري فيه لي شارج سوسيال، ليير الا كاين، لاسيورونس الا كاينه، لا ميتي الا كاينه. من بعد ملي كنقصوا هذوك لي شارج لي طو ديال لي شارج سالاريال، عاد كيعطينا سكون ابل سالير نيت. كما درتها هنايا السالير نيت البروت موان الغوتوني. لي غوتوني هما هذوك لي شارج اللي قلنا دابا، باش ما يكونش اختلاط ما بين كاين شحال من واحد تيسولني تيقول لي لا الباترون ديالي راه ما خلصش ليا لا سينيسيس وخاصو. نو، راه خصك تعرف بعدا نتايا لي شارج اللي عندك ولي شارج اللي عنده حتى هو باش تكونوا مفاهمين. انا صايبت واحد الطابلو لو طو دو كوتيزاسيون سينيسيس سي امون اللي كيديطايي لي طو. بحال دابا لا مالادي ماترنيتي ديسي كاين 6000 درهم بلافون، لو طو ديالو 0.67% de la part patronale, la part salariée 0.33%. les divers pensions عاوتاني اللي كاينين في لا سينيسيس، التقاعد وداكشي من بعد راه كتخلص عليه. البلافون ديالو فوالا حتى هو 6000 درهم. لا بار باترونال، لا بار سالاريال، لانديمنيتي بور بيرد دومبلوا. دابا ندير شي درس على هاد لانديمنيتي بور بيرد دومبلوا باش نشرح لكم فوقاش دارت وكيفاش دارت ولو كالكول ديالو، شكون اللي غيتعوض في لانديمنيتي بيرد دومبلوا، كيفاش غيتعوض. هادشي كامل ان شاء الله غنحاول ندير واحد الدرس حتى هو ديالو. البريستاسيون فاميليال، taxe de formation professionnelle. Taxe de formation professionnelle, la prestation familiale تيخلصها le patron ماشي la part salariale ماشي le salarié. l'AMO l'assurance maladie obligatoire fait 2.25% تيخلصها le patron و 2.26% la part salariale. Qui est égal à 4.52%. l'AMO solidarité 1.85% بالنسبة la part patronale, la part salariale exonérée. Voilà, le total 21 000 كما قلت لكم 0.09% بالنسبة la part patronale. l'employeur مول الشركة هو اللي كيخلص هاد لوطو،
و اللي خدام في الشركه تيخلص 6,74% تيقال 27,83%. كنتمنى يتفهموا شي شويه في هذا وتشجعونا. الا كان الا عجبكم هذا الشيء نزيد نشرح لكم كل درس نبقى نختاروا لي سوجي ونشرح لكم سوجي بشويه بشويه ان شاء الله. واللي عنده شي تساؤلات ولا عنده شي تدخل ولا شي حاجه مرحبا.